السلام عليكم، شلونكم شباب؟ بخير. لكم صوت جديد. اليوم احنا نلعب One Block، الحلقة الثانية. الحلقة الأولى نزلت ودا سويت بالحلقة وتعبت عليها. آخر شي أشوف كتابة تعبت وكتبت، كنت أكتب كومة يعني شي شوية رفاهية. آخر شي أشوف كله مكتوب كان حروف، يعني على حظ المصخم على حظ المصخم وين يوم على حظ المصخم على حظ المصخم على حظي حظي تن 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 تن. شلون اودي هذين كلهم فوق هيجي على طول؟ هيجي على طول. نويس. شباب، خلينا نعلي صوت يعني صديقي دراجون، يعني إن سمعتك بالفيديو ناصي، فلهذا خلينا نعلي هالمرة. ايرون اول شغلة تطلع لنا من هذا تروح على الدجاج. طبعا ما حد ما اجى كتب التعليقات، انا بعدني توني نشرت المقطع. لا تتوقع، لا تتوقع، احتاج خيوط. طبعا خيوط، طبعا اثنين، عود اسوي سنارة اكل لا نهائي. نبغى قصة skeleton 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 هون. يلا اتذكر الصعوبة مال skeleton ايش قد قوي. شوف شوف هالحركة، لا نبقى هنا، لا ما نبقى هنا، هو دمي نبقى هنا، يبقى هنا. اوه طعن ابوه. خلي strength هنا، نجيب الهذا، خلي هذا هذا هذا. اخذت الكواليس، ما اخذت الكواليس. اول ما خلصت المقطع البارحة سويت مكان هنا جوا، الرفاهية على النفس والكآبة النفسية. طبعا ما ادري ال gravel يوقع هنا، فحسده هيجي. نسد المنطقة هاي كأنه ما صار شي، بس هو صار شي اللي هو طبنا. شباب، اتوقع انه واحدة من الدجاجات باضت، انا سمعت صوت طب. yep، هاي اوه سبع. شباب، والله ما جبت من creative. شباب، خلينا نجرب الأولى، الثانية أو هاي الثالثة بحظ، لا، الرابعة حظ محمد. ترى هم قليلين، شلون يجيبون لي كذا؟ تقول رسما واحد هناك. لا. أم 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 what the shit ما okay شباب، لازم هسه نكسر، نطلع حد ما يطلع لنا زومبي ونكسره. رجعنا أو تطلع لنا بقرة ونقتلها هيج. أوف، هاي الحركة، تعال هيج. Skeleton. ها ها ها، اخ تضرب يا كلب يا قنادر يا. انكسرت الشغلة. اخاف من شغلة واحدة. تعال انت السيف، تعال هنا. ليش ما شافني؟ انت اعمى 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 اعمى. اعمى كتني. انت هلا ما سبيس. What the ما ادري شلون يصير. اف غراض ما عندنا، عندنا كل الغراض ما وقع ولا شي الحمد لله. ال pickaxe هذا هو ال pickaxe موجود، هذا عندنا. لازم اركز على الدم مالتي وكافي غني، ركز على اللعبة. شباب اخلي هاي هنا، هاي الشمعة اخليها هنا. اشلح هذا بس نكسر. اذا طلع كهرباء لا خلينا نقرا الشات. لو nice راح. البارحة ما قرأت، لازم ارجع المقطع اروح اشوف شنو كان مكتوب. Just اويلي يا بايرون. لحظة نكسر هذا. Let's go. Chest هنا شو نخلي؟ عندي فحم وعندي iron. Iron احتاج اسوي بيه اشياء، فاسوي غرفة هنا او مكان لل chest ات. هنا chest الموارد حيكون. انا اعرف انه ال mod حيطول وحيجيب لنا كل موارد، فلهذا chest موارد هنا. خلي copper. هاي تن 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 تن. هذا الفحم يعتبر واحد من الموارد باللعبة. Let's go. ما شباب إذا أعطونا حصان شنو نستفاد بيه؟ ناس ما أعطونا ولا وحش. بعد ما حكيت. نسيتنا بوين block. احنا العالم كله صغير يعني. 6 وأوكع. أنا عندي حل اللي هو كالآتي أو كالتالي اللي نسميه. هنا أخليه هيك عند نسبة إني ما أوقع تقل. لا والله ما راح تقل، يجيب ما راح تقل، شنو يصير ما راح تقل، متأكد. طبعا هذين البلوكات أنا ما أحب أبنيهن كحماية، حتى لو بسيطة نحتاج. Iron ثاني. طبعا حمتنا هاي انكسر حمتنا. لازم شباب اسوي bed سرير، مو كل شوية respawn هنا. منو هذا كان عنده knockback؟ طيرنا للنهائي. كان عنده knockback 3 يمكن شي او punch، والله ما ادري. حيصير الليل وانا اكره. اقدر اسوي shears ترى. اي والله اقدر. راح اجيب ال iron، اجيب فحماية. اقول لك جيب فحماية هذني كلهن. نسوي لنا. فرن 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 فرن. خلي واحد ثاني، خلي واحد ثالث، قلنا ثالث ثالث، حتى لو ثالث اصلا شلون حتجيبهم؟ لازم اكبر المزرعة اني همين، نخلي نطولها بلوكتين، بلوكتين منا، بلوكتين هنا. نحتاج bucket ماي هنا. عندي الحل المثالي. ها اها بعد تقولوا لي شو حصل؟ ايش احكي يعني؟ احكي شي ما يصير. صح انه هي المزرعة ما راح تكبر ماما، بس كبرت على الاقل مو هيك سنتيمترين. وأنا ليش دا اسوي بال cobblestone يا مطي يا مطي؟ عندك خشب ستاكات تجي تسوي بال cobblestone؟ تعال تعال عم يعطيني ال iron، خلينا نسوي ال shears. اقول لك بالبداية خلينا نكبر شو اسمه. In a stock. That's something, something, na, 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 na. إذا أموت هسه السلسلة GG، هاي انمسحت. إذا أموت هسه خلي هاي القاعية هنا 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 هنا. yep صارت. واحدة هنا واحدة هنا. تعالوا منا شوية لا تنحصرون، خلاص صار عندكم مساحة شوية. شكروني بعدين. قلت لكم شكروني مو عذبوني. اتوقع القاعية هنا ما سوت. عدلها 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 عدلها. لحد لا يوقع، لحد لا يوقع، لحد لا يوقع. صح انه خسرت طبعا. نجيب الخشب. اطلع. لا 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 حد يطلع، انا عايز اطلع. نخلي شو اسمه، نسوي لنا باب، قصدي باب خشب، لانهم ما يقدرون يطبون من باب الخشب. انا اعرف. اكسر. هسه نسوي ال shears اذا ما سويناها. Let's go، سوينا ال shears. هسه تجيب الصبغة الأخيرة تلونها على أي حيوان. حيوان يا حيوان. لا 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 احتاج هاي البقرة بس بصراحة. جيب جيب جيب. وخروا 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 وخروا. أنا بقرة، تعال بقري. ما لا لا يا أمي أنت تصير بقرة. تعال. سكوت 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 سكوت. طب الله يغني على ابو شكلك. عارفين انا حسويه على مود اطلع واطب. هي بيد، نسيت بيد اول شي، بعدين نسوي هاي carpet، بعدين نجيب اللي هو fence كان، بس نسيتها. ما كنت اقدر اسوي اصلا. nice، كان عندي مثلي، كان عندي منه. ليش كذا يصير؟ ارجع ورا، ارجع ورا، ارجع. بس هذا شو تقولوا له هذا؟ ارجع والله لو تطلع. ابلع يا مطي بقرة. nice، بعدين اقدر هسه اصعد وانزل، ما يقدرون يسوون شيء. اكو منطقة هنا ما مشمعة، لازم اشمعها. اخلي هنا شميعة. هم انا ذكرت انه شو اسمه نبات يراد له قلوب اضوء على مود ما ادري ينبت صح. انتظر انتظر هسه تشوفك شنو هذا ال thunder شلون حيروح. لازم نسوي لنا بيت. ننام هنا حاليا. هنا لازم ما حسوي من خشب، نعرف ليش، الكل يعرف ليش. يجيك هسه blaze بالمستقبل يحرق لك ابوه وتخرج السلسلة تبكي بعدين. روح. لا مو هنا، مو هنا، اي هناك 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 هناك. مطي تأثون هناك. تعال الغباء اللي عندكم. تعال هنا، تعال، يلا روح. والله ما اعطيك جزراية تحلم. نخلي هذا للمستقبل، ما ادري اصلا يمكن ما حستخدمه. fence، هذا gravel، cobblestone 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 cobblestone. لا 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 لا، الخشب الخشب هسه والله تذكرت. لا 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 لا، لا تموت لا تموت. حب الحياة سكرة زهراء. شلون يعني لازم نرجع هذيك. نخلي بعد وحدة هنا. لا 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 لا، هنا ما يراد لنا دفاع زايد. دي gravel هم يراد لي chest بلوكات ما عندي. nice، هاد شو اسمه، اخلي البلوكات اللي عبالي اخلي البلوكات اخليه هنا. هاد chest هو حيكون البلوكات، بس لحظة. إيه هذا ال chest وهذا ال barrel. مرت ال barrel اخلي بيه اكل بدال هاي، اخليه هيجي يكون شوي حلو. yep، نخلي واحدة هنا واحدة هنا. جمال الفرد nice، جمال الفول، جمال الفول. وقع على الأصول ما في. تن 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 تن. عندك بلوكات هنا؟ لا، هذا خشب. بعدين هاي، بعدين هنا. ها، هيجي لازم. ايه، هاي جديدة هاي. ايه، ما احتاجها، بعد شوي. صار موبايلي جت رسالة. العافية. لا لا، هذا مو خشب ولا هذا خشب. الشغلة الوحيدة خشب هنا هي خشب. صدق جس عشوائيات. اخذ الورق، ما ردت ورد، والله ما ردت اجيب ورد. هات chest بعد، حاشيل الاشياء اللي اريدها واحرق الباقي. اجيب هذا ال food احتاجه، ما ستيك هاي ما احتاجه. 5، 6، 8 تفاحات، فطيرة clay جيبه، bucket ماي اسطوري نحتاجه، هذا نحتاجه، ال axe ما نحتاجه، هذا نحتاجه. بعد شو نحتاج؟ ها، هذا قلنا. بعد ما نحتاج شي. No no no، بعد ما نحتاج. خلي الفواكه اللي هي النهاية، وهاي مصنوعة من يقطين. اليقطين ما ادري شنو اليقطين، يعرف يقطين شنو خلي يكتب لنا بالتعليقات. نخلي بكيت خبز مصنوع، الصمون مصنوع من ال wheat، وال wheat خبز. ايه، ها تفاح. نخلي على chest الاكل، بعد ما نخلي مال شو اسمه. هسه نحتاج نخلي باقينا شي، نخلي هاي الاحتياط. كأني شفت بلوكة. Yep، شيلي هي. آسف شباب إذا أنا مزعج، بس متعود. هاي coin يا شباب، عندي coin، خليها هنا. شباب، يمكن حسوي ال edit بتاع الكتابة، حوقف بيجي، يعني اخلي الفيديو هيجي يشكل مثلا و يشكل وانا احكي، خلو يعني انا احكي او AI يحكي. هاي هذا اكثر شي مناسب بالنسبة لي. هنا هنا شيل ال dirt، ال clay يصير brick، وال brick يخلي بلوكات، يصير بلوكات، فهذا بلوك nice. بس نخلي أشياء اللي احنا نريدها هنا. لحظة، خلي السرير، نحتاج السرير، خليه هنا بس ننام. لما سوينا set point، خلي هذا وهذا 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 وهذا. هاي بس خلي جلد، باقي ما احتاجه وجوعان. فهذا اللي جرب مال شو اسمه اللي هو كل ساعة اسوي اسمه شغلة nice. ايه، صارت السرير، شنو دا اجرب اشتغل واشتغل. هاي انا ادري اسوي غرفة chest ات احسن من هاي المزهلة، يعني على ابوك لابوك مهزلة، يا من يا مزهلة. هلا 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 مزهلة. خليها ديت شوي. هاي farm ما اقدر. ما عندي dripstone، كان سويت اشياء كون. Nice. هسه so think the devil has won. Stop the night walking round town down. Nice. Alright. Pikachu. What a surprise. ابن القنادر همزين خليت اشياء بال chest مالتي، بس هذا pickaxe السيف اللي ما لهم فايدة طبعا. Zombie villager هون، الزومبي، baby zombie. وولي هذا عنده عقل، حطيت عينك. Baby zombie وين؟ ما ميت هذا. هون احنا جبناه. هسوي لي بس pickaxe و axe او ايه او تقول الجو هذا وين راح؟ طيب وين؟ صوته موجود، تقول لي جوا. والله ما ادري وين كان، بس nice مات. ناخذ اغراض. Chest، nice. 46 سهم. ما اسوي chest الاسلحة، ما عليكم، ما برا الاسلحة. لا، غرفة ال chestات اخليها هيك، اخلي غرفة محاطة كلها ب chestات. هنا اخلي chestات، وهنا اخلي اربعة barrel. ال barrel الاول اللي بيه ال bow، السهم، لا، ال iron ما نحتاجه. بس ال bow والاسهم. ماشي، عندنا هذا bow ثاني وهذا اسهم ثانية. رجع هنا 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 هنا. بابا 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 بابا. لا لا، هذا مو chest بلوكات. تعال رجع. Nice. طبوب يا طبوب يا قد سوي طبوب. عندي iron 7. خلصت انت؟ Nice. هسه ناخذ chest ويطلع لنا، يطلع لنا big boss. اهدى، ايش بيك؟ الشقة ترى لما تتحمل واحد الشقة وياك. الله، ايش قد كسرنا؟ او 500. ايش قد عنا بالفيديو؟ 29 دقيقة بس. هذا الوقت كله 29 دقيقة، ترى ما سويت شي بالفيديو حرفيا. على حظ عين بيكم وال skeleton، خرب ال skeleton. والله لا اقتل هذا. اطفال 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 اطفال. شفت، ما ادري منو بقى عايش، بس اتوقع كلهم ماتوا. Let's go. قتلتهم بعدمي. خلي اشياءنا بال chest وبلوكات. من تعال رجع الخشب، نحتاج الخشب. هنا مو مكان الخشب، وهم هذا باب من خشب. نخلي chest هسه فوق جديد. خربت؟ لا، ما خربت، الحمد لله. خلي بس ال trade اللي هو اللي عظمايه، بعدين نروض كلاب عند هذول كلاب ال skeleton. nice، على طول كانت عين spider، ما ادري شلون ياكلها لاعبنا، بس اسطورة، كفو، كمل، انت اسطورة، ماكو مثلك. عين spider قلت له كلها عادي، بالعافية، طيب نجربها. طبعا كذب شباب، ما جربتها. يعني ايش قلت؟ مفروض ان انت اسكت احسن لك. بقر. تعال، انا ما اريد، بس يلا عاد تعال. نويص نويص، روح وياهم. عاشت ايدك، سرعت لي العملية. chest، درع اخيرا. شنو الفايدة؟ يجيك creeper واحد لا درع، مو هتشو، يعطيك عطسة واحدة ما تلحق يقول له يرحمكم الله، لا، يقول لك الله يرحمك، ما يقول هو، يقول لك الله يرحمك. مو يشتاقوا يعني شباب، ساعدوني. nice. خشبتين خلينا هنا. واحد مدري وحدة، واحد جاب بيضة. أقول اكو دجاجة جابت بيضة، أنا سمعت صوتها جت لهنا، قلت وحدة جيبوا البيض. الحظ الفقر. nice. هذا ويلي، هذا اللي انا ردته. هذا اللي انا ردته. لحظة لحظة، احتاج dripstone. اعطونا dripstone. لا والله، انا اسف، انا اسف يا مزرعة، بس ما راح تكملين، هاي نهايتك. اسوي شو اسمه، bucket وين؟ هذا ال my bucket نجيبه. احتاج بس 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 بانرز. okay، خلي هذا هيجي. رادنا بلوكات، الحمد لله عندنا كومة. نجيب هذا الابيض، نجيب هذا، خلي هذا هيجي. طبعا شباب، اذا خربت ما اجيب شي من ال creative، اوعدكم وعد. خلي هاي هيج، هاي هيج، هاي هيج، هاي هيج، هاي هيج، هاي هيج. خلي وحدة، لا، اخاف اوقع، خلي وحدة هنا. هسه هذا ما راح يسوي، ما راح يقدر يكمل اللي قدام. نخلي شو نسوي هسه؟ نسوي هيج، نرجع بعد وحدة اللي ورا خاطري. تخلي اللافا، عشان لازم اخلي مكان للقعدة. nice، ولا استفاديت شي. خلي واحدة هنا. وعاجبني اخلص المقطع بس. خلاص، هسه هيجي بس تكسر وما تجيك البلوكات. اذا ما عجبتك شباب، هسه اشوفكم شو تسوي. تجي هنا تسوي slab، تجي هنا، يمكن هنا تسوي هيج. اذا سويت هيج ولا لا، اكسر اكسر اكسر. هسه هيجي تكسر هذا، تجيك البلوكات. اكسر البلوكات جماعة شباب. بعدين تجيني لازم تلزقون تذكرت هيجي شباب، تذكرت الحمد لله. وهاي من نوع الصراحة طبعا، وهاي من حماية، ما ناقصنا تعب زايد. هاي هيج، قبل تجيك لا تحترق ولا تشتعل. هيج بعدين ولا تحترق. دكافة إذا راح لل phase الجديد، لا استخدم بالدرس الجديد مال أدوات. بعد 600 600. خلي هذا هنا، أنا ما أعرف chest شنو نخليه، فقولولنا شلون نخليه. ما أدري حتى كانت تقول أغنية نسيتها. يطلع لي creeper. يا شباب، أنا أتوقع متذكر أن طلع لي creeper بهذا، ليش ما طلع لي ولا مرة؟ من ننسى والله عركة حاسمة. تكليف داون الآن، ما أدري هو قوي. كافي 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 كافي. لا لا، مو كافي. شكرا انهم اعطوني، الحمد لله الحمد لله اعطوني درع، بس لازم نخلص بسرعة. تسع دروع الزومبي خطير. كافي، كل ثانيتين يجيك شغلة مثلا big boss، بس بعد شوي حيجيك ال big boss، انتظر. اثنيناتهم لابسين اشياء. لا لا لا، اذا اموت ياخذ واحد منهم ياخذ pickaxe الثاني. يا رب.